وديما ديما les problèmes، كل يوم تسمع الكلام اما بين الجيران. النية غابت من زمان، تبدل حال الانسان في من ندي الامان. غير السحر والشعوذة، قولوا لي وشنو هذا؟ ما بقاش في القلوب ايمان، ولا ذا يكره هذا وراها ديك القعدة وراهم هذوك الايام. الحاج الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. السي الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. هاو السي الاخضر زير اللعب زير. يا غير العين والنميمة يا بلينهم ديما ديما تلقاهم في كل مكان. السي الاخضر جاي موسوس، هذاك ما يحوس باين مش في الجيران. يا حياته هو هارب على العباد ديما يكذب، تالي فيهم راه يسال. حتى العيشة غلت علينا، اللي فينا يكفينا، ان شاء الله يتسقم الحال. الحاج الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. السي الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. الحاج الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. السي الاخضر مول العمارة، دروا عليه الهضارة. لا زعما انايا راني نخير، راهي عندي فيترينا تاع صبابط، راه الصباط ديتو له cordonnier قال لك ما يتخدمش، قال لك كنت تقلبوا l'usine ما يخدمولكش. 20 سنة وانا به، ولا حكموا طوكيو هذاك، نجي داخل لل pharmacien نلقى روحي في ال déviation تاع الصباط الجلابي. c'est normal، كيما انت ورثت عليك، انت ما تخدمش هو ما يتخدمش. كون جيت انت خدام صباطك راهو خدام، بالك ماشي محل انت تخرج صباطك يسبقك يروح قدام. يا عمر انت ما تخدم والو تحاول تخدم صباط والله. وتروح تخدم حب بالحفا والله يا ودي، انا راني ما لقيتش روحي طاحت الزريعه باك تليكم مانيش قاعد هنا. يا ربي يا ربي يا ربي. ايه دوكا خلاص بديت تبكي وتشكنا، دوكا لبست لي صباطي وتبهدل فيا باه الناس يشوفوه يقولوا صاي عمر طاحت بيه ولا يلبس صباط نسيبو، ومن بعد مانيش عارفو. دوكا راح دير لي فكرة باللي كي نعطيك تشري صباط تروح تخدم. يا وانا نشري صباط لا بغا نخرج به قدام الناس، هذا راه ماهوش صباط، هذا فلوك هذا. ما تخرجش سيدي، اقعد في الدار سيدي، نعلبوا الناس هذو اللي يشوفوك باه نشري لك انا صباط. ما تشريش صباط واقعد في الدار، اقعد في الدار في الكوزينة. وانا عييت منك يا عمر والله ماك خدام. كدا يسوى الصباط هذا درك؟ واش يسوى دوك؟ انا لو نروح نشري هذوك تاع 14 و 1500. واش 14 و 1500 هذه؟ يا ولا 1500 ولا؟ ولا ماكش عايشه الحاج تا ولا دنقلي هذو تاع 20000، هذا راه زيد 2 كيلو غرس وحرق به هذا الفلوك هذا. هذا اللي راك تعجب به تاع 20000، هذا تاع 20000 هو اللي راح يجيب لك 100000. كون ما كانش هذا الصباط اللي نلبسوه انا ماني لابس صباط تاع 20 بصح نجيب الملايين، انت تلبس صباط تاع مليون وطيش الملايين اسيدي. انا قلت نروح نجي في الدار وندير لك سبهديل ليك، يقول لك نسيب الحاج الخضر هاو داير عجار وقاعد في الدار. الله يسهل. لا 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 ما جينا بلا والله نجيك. قدا يسوى الصباط هذا درك باش واحد واش 700 ولا واش هو 700؟ ويحكم. يدي لصقت هنا في جيبي كي قلت 700 حبست يدي، قالت لي ما نخرجش. طاليان الحاج cuir هكذا ولا semelle تاعو كرب. والله غير 3 سنين ما نزيد نولي لك. تعود تجري وتتبختر على ظهري انا. 100 200 300 400 500 600 700 صبحة ربي. الله وقلت لك والله ما نزيد نولي الصباط عامين ننساه. تهنيت من تاك خلاص، تتهنى من الصباط خلاص. يا هاك. الله يسترك يا رب. هاي 800 تبقى 100 ردها. وتقاشر. ايوا ثاني تقاشر ولا؟ هات مالا هات 600 خليك غير صحاب التقاشر، هات خليك غير 10000 تاع تقاشر. خليها ما تهرجناش دركا. والسراج تاعو يا وين الحاج تحسن الدار انا مازلنا فيه بكري والله. يا ولازم نسيرجو ولازم نروح نروديه، وكي نروديه الله يعيشك روح قبل ما يدور راي، روح. والله العظيم روح تحسب ماكش ما مني ولا واش؟ لا لا انا نصبر. شو كيفاه داير سيدي؟ لا اله الا الله والله ماني طالع للدار نعاود نولي. انا نقول لك لاباس قاعد هذيك كاع. واش هذا؟ عندي واحد الكسكيطه ديرها معاك. واش؟ انا قلت لك اخاني لا ديرني حله، يا ديرني ديرني وليدك عندك، يا ديرني rembourser، ديرني ماكله ماشي ملاوح، ديرني حرق في لاصتوما. قلنا لك حنا وراك، قلنا راني في كوزينه نطيب بها. مطيبي مطيبي. تعرفي زعما طيبني تجيب لي ماكله ما تعرفش طيبني كي تقريب داوني القروع. شما انت راك زيني بالمشاكل تاعك السعيد، راح زيد عليا ما كفانيش عمر مقبل المشاكل زدت دخلت فيها انت. انا ما تديرنيش الخلوطه، نهضر لك عليا ما تدخلنيش هذاك سي سنيوف. سي سنيوف ما نديركش مع عمر، راكم كيف كيف. واش ندير لها درك انا عليك؟ Alors دوكا الحاج اللي تحمل المسؤول نتاعك. واش هو؟ يا نرد لك وليدك يا ديرني rembourser. انت اللي لازم ت rembourser. انا اللي عطيت لك حنان باطل، انت والو ديتها هكذا. شوف والو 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 ربعه، انت اللي ترجع لي مانيش انا نرجع لك. يا لا لا ايه اللي ديرني rembourser deux fois على خاطر لو كان ما ديتهاش انا تزوجت. تقعد عندك تموت لك double six. لا لا كيما كانت عندي خير السعيد نقول لك صح، هي كنت حاملها بهبالها، درك ولاو عندي زوج مهابل هي وانت، ما تخدم ما دير والو. السعيد سعيد سعيد او هادي عندك الحق كي قلتني مهبول، عندك الحق مهبول يعني كي رافد الهبال نتاع الوليد نتاعك وليت انا مهبول. انا ما عنديش العقل، لو كان جيت نهار الاول ما ندير لك les conditions. صح هذاك واش راك تحوس مع صباح ربي؟ واش تحوس ندير؟ ديرني rembourser ما تقولني والو، لا نهضر زايد كاع ما تقول ردني الدراهم. تسمى نرد لك دراهم عليها، تسمى ن rembourser لك انايا. تعرفني اخالي انا كي تجيب لي قدام نقول لها باش يجي الاب نتاعك يكون عندنا، تقول لي ديرني طيبين طيبين طيبين، دارتني l'estomac تاعي حتى الكروش يجوني الحروق. شوف نقول لك حاجة السعيد، شوف انت اخي تفهم مليح سعيد. ها كي نعطيك زعما 200,000، ها نعطيك 200,000 هكذا شدها، ها بصح الشرط لازم تطلع لفوق la terrasse نقعد نتفرج فيك انايا ونقول لك اروح السعيد نعطيك 400 واحدة اخرى. واش رايك؟ مليحة يعني نجي منا منا تجي. لو كان يعني نطلع وما ما, ما نجيش شحال تزيدني؟ شحال نزيد لك؟ ارانا اخالي اخالي انا نقول لك اخالي ديرني ربع. اسمع انت احبسني احبسني ما تقولني والو، ما تقولني والو. واش بيه؟ كيفاش؟ شفاني العام اللي فات كيما كنا قاعدين حدا تاع الزبوج. واش راك تحكي؟ Après قلت لي عطيني 10,000 و 10,000، عطيتك زوج تاع 10,000. انا عطيت ليه؟ ما شفيتش يا خو، والله ما شفيت عليها كاع. تقولني والله انا ما شفيتش واش كليت البارح تقول لي عطيني 20,000. انت ما شفيتش واش كليت البارح اللي طوب باش تاكل الحوت تجيك شوية تاع la mémoire. اسمع سعيد خلينا tranquille يرحم الشيخ. كي خلي tranquille دير الدراهم تاعك تقولني ردني 10,000 تاعي. نرد لك 10,000 déjà حنا بيضابور شحال نسالو لك حنا؟ راك عايش بانكس هنا، راك عايش باطل. الشيخ راك عريتو الشيخ، اش بيك؟ ديت لنا المراة باطل، واش بيك؟ هنيتكم وين لاق تخلصوني شغل كلي رميتوها انا fourrière. Oui لاق ردني الدراهم عندي 10,000 10,000 زوج يعني زوج تاع 10,000. Oui ما نقولك حاجة، العشية اروح قول لي نجي معك الخيمة. فاش حال نروح؟ والاذان تعشى ونروح. يزيد هذه. Non غادي نخلو تاع هذا هكذا نرجع لك 70 direct. هيا bien. هاي العشية. ايه ما تعيطليش حتى نخرج، ما تجيش دير لي سمير هنا. OK؟ ديك تاع العام اللي فات. انا تاني نسيت. ايوا مع الساعة. ردني غير عنده. Y a pas problème. هاي ما تسقيليش. ها؟ ما انا ما قاليش واش من الخيمة. اوينا تاع. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي واش درت لربي؟ انا راك دير لي يا بابا. اسكت علينا اسكت، تهبط تهبط. الواحد راقد. اهبط اهبط. هني اسكت عليا. هانيك انا نكمل مال انا ديما مال. السينما تاع الدار هذه اخرج عليا اخرج اخرج عليا يا نمار، كرهت منك خلاص، ما تزيدش تبات عندي وما ترقد عندي. وبعد هات هنا التليفون، هات هنا التليفون من بعد. شوف راقد الصباح راقد في الليل، او ما يعقبلكش رمضان السي محمد، كل خير يا سيدي. او دوك انا كي جبتني لهنا واش برا باش تقعد برا، parce que راك تبات برا، ليه ما نجيبكش في النهار نقعدك برا، منين نطلعوا راه سفيان راهو برا راهو برا راهو برا، هكذا عيش برا. وان شاء الله ربي يجي كاميو تاع الزبل اللي يرفدك بنته بالقش تاعك ويطيشوك سبحان الله العلي العظيم. شحال مازال باش يدن؟ شحال؟ ما تهضرش معايا خلاص، او يا مار منك. واش بيك ابوي؟ واش كي شفتي كيف راه دايرنا؟ واش دار لك بوي؟ واش يا بوي يا بوي بزاف عليك، بهدلتنا قدام الناس كاع يتشوف فينا يقولوا غلبوا رمضان. علاش يا بويا داير هكذايا؟ واش دار لك خويا مسكين؟ ما بهدلش هو فضل، انا بهدلتك. ها بصح كان قاعد راقد يا بويا، علاش راك داير له هكذا؟ جاك مليح انت، عجبك يا اخي. بصح شوف الجيران كاع يطلعوا علينا والناس كاع يتفرجوا. دوك انا نكملها انا حتى الان. معليش الجيران يطلوا، يا انا مهبول. بابا بابا. يا انا مجنون. يا بابا. يا ولادي يكونوا التليفون برا، يا انا مكروه، يا انا مهبول. قلت لك امشي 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 امشي، اطلق هنا. يا مهبوله، يا مهبوله، يا مجنون، يا مجنون، يا مهبوله، يا قتل ولادو، قتل ولادو. يا وا شو رماني حوايج هذو؟ يا quelqu'un، allô. اللي عنده قش البيع، اللي عنده قش البيع. انا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تعطيني نبيع لك ال lot complet. شحال تحسب فيها؟ يعني دوك انا كنت نبيع كيما نقولوا par facilité لواحد صاحبي، après دارني ال retard في تاع باش يسلكني، alors قلت انا نحبط هادو نبيعهم دوكا يعني sans voir كيما راهم 200,000. لا خويا نعطيك فيهم 10,000 ونديهم. هيا. اشو؟ 10,000. انا قالوا كان يسرقهم لنا. نزيدك 5000. Non هاد la couette واحد يديرني قريب 200,000 واحد. المطرح نعطيه لك من عندي بونيس. شوفني ارجو كان واقيلا j'ai changé d'avis. اشو تواقي؟ لطيف ما نشريش يا خويا. ربي. السلام عليكم. رحنا واش راك ديرين هنا؟ وراني. وراك راك في البرزخ. شكونو؟ اسمع. شكون دار لك هكا؟ هذا بابا بوي دار لي هكا راسي دخت. يا بنات نستعرف بك. خاني دير كاس العالي، قلت له عليك ما تعرفيش ديريني طيبي، ما تعرفيش ديريني والو. يبا دا وين جاتو la tonalité على بالو بلي انت ماشي ملاوحه. تسمى انت رحت عمرت بابا باش يضربني؟ انا ما عمرتوش. يقول لك حاجة. قلت له الحقيقة. شدني حنطيح، شدني. انا غير طيحه. شدني. انا ما شدك ما تسمى والو. انت، يتسمى انت عمرت بابا باش ضربني وطيحني هكذا في الزنقة ياك؟ انا ما قلتوش. تسمى انت يا النميمة، انت درت les histoires مع بابا وحاوز خويا والناس كاع تشوف فينا تسمى تحبوا العيب، دابا كاع ندوروها مشاكل. تسمى على جالك انت يا بابا. خول خالي. كيفاش خالي؟ شوف الا زدت كليت في الدار، الا زدت هضرت مع بابا مانيش معاه. كي انت كي بابا، شوف شكون يطيب لك حايدك. اي بلا عقل، بلا عقل، بلا عقل، بلا عقل دروج وروح. oui بلا عقل، بلا طيح، بلا طيح. ايوا شوية عمر، شوية شوية، بالك طيح، بالك. بالعقل بالعقل. احكمي عليا، احكمي عليا. علاه عمر علاه؟ زعما عجبك الحال هكذاك؟ ليه انت يمد لك في 700 باش صباط مسقم كي الناس راح تشري ب 150. ايوا نعم. يوم زي اللي جات في صبعك وكان قطعوا لك. انا كون مشيت به سمانه كون يبقى غير الراس. ايوا انا اللي غلط، وبالتالي انا اللي خممت انا السوار هذا، وانا قلت نشري واحد تاع شناوه ب 150 ونشري لك شعشبونه ليك وشبرتي خالد الطفل يدور بها. بصح انا اللي عندك الحق. الطمع وين يديك يا عمر؟ دائما هكذاك. قال لي الطبيب attention l'anémie، وقال لي تفطر، قال لي تاع المرض هذيك كذا، انا راني مريض في حاله. قال لي يقدر رمضان هذا كل روح جيب لي دجاجه rôtie وليدي من عند هذاك هنا. روح جيب لي دجاجه. باش نروح؟ وانا منين نجيب لك انا في الموت؟ واش تقتلني؟ ما عنديش دراهم. ويذبحهم بحرك، روح قول له يبان يجي جدك والله. هاي امك. شوف انا نمد لك بصح تاكلها وحدك. روح. اريما. ها والصرفه. الصرف ليا. لا لا صرفت الضو. امشي. هيا ازرب. جيب لي قواره. ماما. يا لا. سعيد خويا. اش بك هكذا؟ تبان سعيد قول جيت تبارك لي انت ماكش خايف. انا كي قالوا لي رجلو ايا قلت لاباس ما كاينش تاع صبعو c'est pas ça. ولا العقوبة ليك ان شاء الله السعيد وليدي. هو قال لك لا كيما تحب لخوك حب لعمرك. انا هاد الخطرة شريت صبه تاع شناوه كلا لي رجلي، الخطرة الجاية نشري في كاسكيطه ان شاء الله ياكل لك هذيك الراس. انا الدراهم اللي بقاو لك لو كان تشري combinaison باش تاكل لك الراس نتاعك direct. سعيد تقولي لي هكا ديرني شري كاسكيطه. وكلاه جيت السعيد واش تحوس؟ باش نقول لك يعني الشاف في راسك، سلمت راسك. انا قلت لك العقوبة ليك، انا راني خلاص en panne. انا دوك ال parallélisme l'équilibrage الفراش. حبيبات زلابيه ولا قوم لي بالدار، انا قال لي ما تصومش وما تتحركش للعيد ان شاء الله. انا قال لك ما تصومش حتى داويت عند الشؤون الدينية. انا قال لي راني مضرور انا. ليه يقول لك الموت تبداك من الصباع الكبير؟ انا هاي بداتني هنا. ارواح السعيد تكالك وصلني. هذاك ماشي الموت، هذاك بداك تمسمير. ارواح السعيد ارواح. من نهار اللي جيت السعيد، من نهار اللي جيت ماش تربح. نازعه نازع bien sûr تنازع. على ما تنازعش مطفره فمن فيا انا دوك من الكوزينة وطياب الغسيل يا سيدي، ما خليت حاجة في الدار، لا تيابيك لا تياب الدراري، مازال لي دوك نسري نخرجي ورفدي القفاف وروحي خدمي في الديار وجيبي للسي عمر باه نشري له الدواء ونوكلو. كيفاش ندير انا دوكا؟ يا سختي علينا، روح ديري لنا شي موسيقى قاعد بها شوية الواحد راسو، حكي لنا على حاجة مليحة، ضحكينا شوية نهار الترحيد تقول مطحنا تاع شعير. ثاني المرض راح تبخلينا بيهم. نضحكك ندير لك موسيقى. كان عندي نص راجل، دوك ولا عندي نص راجل بنص كراع. عندك الحق. لا دوك كي تهربي ما نلحقكش. كي يقول عليها يقول لك المراة الخير تاعها هاو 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 قولها واش درت لك واش درت لي. راه الخير راه الخير. نهار اللي كنت على رجليا كنت السي عمر، دوك خلاص. مساء الخير بابا، واش راك لاباس؟ عقب بابا ريح. ان شاء الله يا ربي. واش راك تنازع عليا؟ واحد السطر الحاج يطلع منا يطلع يلحق حتى لهنا. ان شاء الله يزيد يكمل من ثم يطلع يلحق لك دارة الوذن وتروح تغبر ونتهناو منك ونتهناو من مشاكلك. راني تصفق الحاجة هاك البيت الحمامي والرعايد هاك هاك هاك. يا بابا قريب نطفروا في عمر. الشه كون راه واش ديري به هذا؟ عمر بالصبع ولا بلا صبع بكراع ولا بلا كراع، هو عمر عمر لازم له opération في مخو. لا يعني صباح ربي جايني تشطح وراني بالحفا، مادام انت راك قاعد بالحفا كون قعدت بالحفا. عين هذه عين هذه عين هذه عين خرجت فيا يا بني، مش فيك انت، عمرك تقيسك العين انت، كاش واحد تقيس العين فيها عين jamais. وانا خممت فيك انا، هذوك كي عطيت لي هذوك الربعه دور ورايح ونخمم ونتفكر هضرتك تاع خدم. سكري بابك، سكري تاختك، سكري زيد نغسل لكم زجاجكم انا ثاني. هو قال لك شوية هو لا يدخل تنفخ من الريح، عنده الحق سكري. ها سيدي وتكال حاجة انا نمشي قلت عنده الحق، لا ما نخدمش انا. قلت نشري سبيطه ب 100,000 ونكسيهم ونخلي حق المصروف لا بغى تاع السمانه هذا بسيدنا، جيت نعاونك انا بيا. ضربتني ضربه صحيحه، بصح انا اللي راهي غايضتني مانيش انا غايضتني على بنيتي الشاطره اللي رايحة هكذا تدز في روحها تقوليها باشينا اللي يجي يلوحها نلاقيها حيط يلاقيها باب، ليه خرجتي لي جايحه هكذا ما خرجتيش ليا، ليه مستعمرك هذا؟ طلعتي لي للدار ضربتي لي الكاينه 4.5 مليون رفتيهم، كي سقسيت الدراري قريب قتلتهم قالوا لي جات نسرين urgence parce que عمر راح يدير العملية. واش ندير يا بابا؟ والله العظيم غير هذه انا دوك نحكي لك الحاجة. انا البارح كي جيت هكذا وبداتني هذيك الدمله هذيك واحد الحالة بدات تاكل في رجلي وشافتني ما لقات كيفاه دير، رحنا للسبيطار عاد قال لك لازم لك التعيارات والجري بها ال privé. شوف سيدي والله يا بابا شوف انا ما نكذبش عليك، سقسيت من مصت عليها وين قلت نطلع عند بابا، على بالي وين كنت دايرهم نحيت لك هذيك 4 ملايين. المشاكل تاعو اللي دارهم زايد دير له عملية بالصورد، راه جاني صباح ربي اني ما نلبسش الصباب تاع هكا نسبي صباط 700 ويبومبي ينقز هكذا، هاك نقزت مليح دوك جابك صباط بارك direct. وعلاه يعني واش داك تشري صباط تاع 20 وانت؟ انا شوف الحاجة انا ما وصايتي الاخرى ما عندي حتى وصايه هذه تقدر نروحها وبنهارها راجل. انا نوصيك عليا برك. واش؟ راهم قالوا لي باللي الا كانت دامت الحالة هكذا والله لازم لي bourse à l'étranger. يا وين ندير لك انا؟ ندير لك bourse à l'étranger يسمى prise en charge لبرا. انا ندفنك طول نديك لهيه نديك direct انايا تحوسي على l'étranger تاعك انت اللي راك دير لي فيها. درت كاع ماشي بصبت هذه الدجاجة. جايبها لهنا دير الكوزينة. واش هذا؟ واش؟ رحت قال لي روح شري الدجاج، شريت الدجاج. لمن الدجاج؟ للبابا. ليك تا ولا؟ هنا راه قال لي كي مريض. تاكل؟ يا مريض والله ما قعدتها معاك، زيد تاكل في رمضان ثانية. بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله يخرج فيك. واش منين راك مريض تمرض في الناس، normalement انت تصوم ليل ونهار. يا سعدي زيد جاي والله ماهوش النعمة غير درك زايد ياكل في رمضان يا سيدي. انا رايح انا خلاص. بابا بابا. لا ما تروحش تاكل برجليك تنكز كي الغزالة، انا اللي راني مبليسي. ايما العزيزة واش دار فيا وعلاه سيد علي. نوض روح ارحم باباك، نوض جيبها قدامه. شنو قدامه؟ الدجاجة انايا على شنو علاه دير لي انت ثاني هكذا يا عمر دائما. هيا خلاص دوك خلاص نقول لك حاجة، مادام الدجاجة هذه هنا والله ملكه ليا في الدار كلها وحدك يا اخي، وكان رمضان يا اخي. يا سيدي وليتو كنت تفتي ولي درك هنا وليتو علماء كل. يا واتوني شبيه ريسه. انا ناكل. تعرفوا انتم خير من الطبيب، قال لي مريض مريض و déjà مريض وعلى سفر، راني راح نسافر l'étranger نداوي. والله غير ناكل. قاعد ناكل ناكل. وديما ديما les problèmes، كل يوم تسمع الكلام ما بين الجيران.